والله القديم. يلاه قلتي بسم الله، انا كنعرف ملي نقول لك المغضوب عليهم، c'est une aventure بالنسبة لي انايا، مغامرة خديناها في 2008، في الصيف ديال 2008. تجمعنا واحد المجموعة ديال الممثلين بلا budget، بلا خلاص، بلا حتى شي حاجه، وجبنا des caméras، كاميرا صغيرة HD عاديه، صورنا فيلم مغضوب عليهم. صورنا، خدمنا، دخلنا التجربة بقناعه، قناعة déjà، قناعة بوجهه النظر ديال المخرج، قناعة بالسيناريو، قناعة بال message اللي باغي يدوز السيناريو. وفيلم كيشرف المغاربه. dernièrement خدا جائزة ديال احمد نجيب محفوظ، جائزة كبرى نجيب محفوظ في مهرجان القاهره، و تباعت الحقوق ديالو، تباعت شركة العدل جروب اللي غادي يديروا نسخه مصرية من الفيلم. محمود عبد العزيز طلب يكون le parrain ديال الفيلم، وهو حاضر معنا اليوم باش يقدم الفيلم للجمهور المغربي. زعما راضي 100% على هادشي اللي خدمناه، ومقتنع مقتنع وما نادم على حتى شي حاجة. الفيلم التقينا حنا مجموعة ديال الممثلين وتاقوا فيا، وحاولنا نصاوبوا فيلم بالامكانيات اللي كانت عندنا، ولكن حاولنا نقولوا افكار اللي كنامنوا بها. وصورنا الفيلم في ازرو، في نواحي ديال ازرو، في ظرف تقريبا 23 يوم، 18 ساعة في النهار. وحاولنا ما امكن انه نكونوا fidèles الافكار اللي كنامنوا بها. الذين تعودنا على مشاهدة أفلامهم والمغاربة، سعد الله صاحي. ايمان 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 ايمان. بعضياتنا كان tournage vraiment بحال شي famille، فهمتي، لان كاملين صحاب تقريبا. تخرجنا، الاغلبية تخرجنا من المعهد العالي في المسرحية في الشطق. كان العمل جماعي en général، كل واحد عارف شنو هي الشخصية اللي مطلوبه منه، كل واحد عارف شنو هو ال message اللي بغى يوصل، كل واحد عارف الحالة النفسية اللي كتعيشها الشخصية ديالو. وكانت هذه اول تجربه لي في السينما، وكانت من اجمل التجارب اللي عشتها صح في حياتي في les plateaux كاملين. الفيلم زوين، l'histoire elle est captivante، simple. واللي زوين، بغيت ناخذ غير واحد الكلمة كنت قريتها واحد النهار، كل شيء داز بالفن، بالفن نقدروا بانه نبدلوا بزاف د الحوايج. ميرسي بزاف، فيلم était excellent، vraiment excellent. واعر بزاف، وهذا فيلم حقيقي ماشي واحد. اللي نقدر نقول على هذا الفيلم هو c'est un bon film، عجبني بزاف من ناحية الكتابة السينمائيه. بالنسبة للممثلين راه تقريبا كلهم صحابي، تبارك الله عليهم، راه معروفين بالاداء ديالهم. كنهنئ المخرج وكنهنئ الطاقم التقني كذلك الفني هذا العمل، وان شاء الله راه حنا فرحانين بهذا المستوى اللي وصلت ليه السينما المغربيه. ان شاء الله المزيد للامام، تبارك الله عليكم. اساسا اللجنة كلها بلا استثناء عند مشاهده فيلم المغضوب عليه، بلا استثناء، يعني ما حدش اعترض ان الفيلم ده ياخد احسن جايزة احسن فيلم، اللي هي بتبقى باسم الراحل العظيم الكاتب الكبير رحمه الله عليه الاستاذ نجيب محفوظ. المهاري critiqua الفيلم. كنت جاوبته، هو كان critiqua شحال هذه، انا جاوبته وعرضت عليه يجي اليوم، malheureusement ما جاش. فكنتمنى انه يمشي يشوفه حتى في السينما ويعترف انه حكم على فيلم بلا ما يشوفه وقال عليه شي حوايج اللي ما كاينينش فيه، ولا على الاقل يعطي رايه ديك الساعة. وانا الفيلم كيدعو للحوار، فانا ما عنديش مشكل مع شنو قال دابا قبل. انا كنقول ليه غير يشوفه، ويمكن عنده الحق يغير رايه بحالنا كاملين، كلنا يمكننا نغيروا الراي ديالنا. simple، اجي شوف الفيلم، وديك الساعة لو بغيتي نتناقشوا نتناقشوا، ماشي مشكل. on est ouvert، حنا ouverts، وكنامنوا بالديمقراطية وكنامنوا باختلاف الاراء وكنامنوا بزاف الحوايج. من منطلق نقرر نشوف الفيلم وننطلقوا معاه، نهضروا معاه من المنطلق ديالو هو ولا من المنطلق ديالنا ولا من منطلق عام، باش ما نبقى ماشي مشكل. جاني دل میری جانا میں ہم جانے سے حریم رسول.